السلام عليكم غالياتي، ان شاء الله تكونوا كامل بخير، وان شاء الله هذا الفيديو يلقاكم كامل ملاح. قبل ما نبداو ما تنسوش تصلوا وتسلموا على رسول الله عليه افضل الصلاة والسلام. ان شاء الله ربي يحفظكم خياتي وربي يعطيكم ما تتمناو، واللي راهم ربي يشافي مرضانا ويرحم موتانا وجميع موتى المسلمين. ان شاء الله اللي راهي متمنيه دويره ان شاء الله ربي يرزقها ويوسعها عليها ويفرجها عليها، واللي مازال ما جاهاش مكتوبة ان شاء الله ربي يرزقها برنوس الستر، واللي ما عندهاش دراري ان شاء الله ربي يعمر حجرها وربي يحل حزامها ويرزقها الذرية الصالحة. واللي راهي تحوس على خدمة قلك ان شاء الله ربي يسهل لك ليك ولا لزوجك اللي يكون الزوج تاعهم راهو عاطل عن العمل، يعني ما راهوش خدام. ان شاء الله ربي يفرج عليكم وربي ييسر لكم اموركم وربي يفتحها في وجوهكم كامل. نقولكم مرحبا بكم خياتي، اليوم جيت نطلع عليكم اول روتين في قناتي، نتمنى يعجبكم هذا الروتين، حبيته يكون خفيف، روتين خفيف. نقول لكم ماذا بيا ما تنساوليش برك هذاك ال j'aime، ربي يحفظكم وربي يعطيكم ما تمناو وربي يرزقكم ويعطيكم على حسب قلوبكم وان شاء الله في ميزان حسناتكم. وما تنسوش تخلوا لي تعليق محفز هكذا باش نزيد نشارك معكم des vidéos بزاف شابين. واكيد اللي كانت اول مرة زارت القناة نقول لك ما تنسيليش ال abonner وتفعلي الجرس باش يلحقوا كامل les vidéos ديالي. وبلا ما ننسى مرحبا بكم كامل ومرحبا كامل اللي انضموا جدد للقناة، نقول لكم نورتوا وشرفتوا، اهلا وسهلا ومرحبا بكم. كما راكم تشوفوا خياتي حبيت نشارك معكم روتين مسائي مع العشية خفيف ظريف، نتمنى يعجبكم. هنا اول حاجة كانوا الدراري هبلوني على ال maïs، يا ماما ديري لنا ال maïs ديري لنا ال maïs ديري لنا ال maïs. اما لا نط مع العشية قالوا لي ما نسحقوا نشربوا الحليب ما نشربوا الحليب، انا حابين ناكلوا ال maïs. هيا مالا تعرفوا الدراري كيحبوا حاجة ويشدوا فيها. اما لا نط درت لهم ال maïs كيما شفتوا خياتي، وما كاش اللي ما يحبش ال maïs ويحبوه. انا ولادي هكذا يعني simple هكذا ابيض، كنت درت لهم قوجه طنجره كيما شفتوا، قلت لهم هاكم بردوا قلبكم بال maïs. انا والله ما حبيت ناكلو، كيما يقول لك حبه ما حبيت نديرها في فمي، قلت لهم كولوه وحدكم وبردوا قلبكم بال maïs. بصحتهم ولادي وربي يحفظهم وربي يحفظ لكم وليداتكم ويحفظ لكم ما تسعاو. من جهة واحدة اخرى خياتي كيما شفتوا انا كنت غسلت هادوك les draps نشرتهم، كنت غسلتهم مع العشية. في الصيف نفضل اني نغسل الحوايج مع العشية ونحيهم الصباح. وكانوا عندي تان شوية حوايج اللي كنت نحيتهم وطبقتهم كيما راكم تشوفوا. من الافضل في الصيف الوحدة تنشر الحوايج يعني كي تكون البرودة، سواء في العشية كامل ولا مع الليل، وتنحيهم الصباح ولا تنشرهم الصباح بكري وتنحيهم مع العشية كامل في وقت البرودة، يعني تنشريهم في وقت البرودة وتنحيهم مع العشية. هنا كيما شفتوا خياتي كنت نحيت حوايج تاع وليداتي كانوا منشورين، طبقتهم وجيت هنا سكمتهم معاكم. كيما راكم تشوفوا انا داير شريت لهم هاد الخزانة، صراحة عندي سنين ملي شريتها وخرجت لي بزاف مليحة. هذه الحطب تاعها MDF، وهذاك الوقت كنت شريتها ولا غير رخيصة، فيها 3 بيبان وفيها 2 قجور، mais ولا غير لاقيتها كي الحسنة، يعني رفدت لي حوايجهم وندير فيها فراشهم، يعني الحمد لله يا ربي. وفي القجور ندير لهم كيما حاشاكم les chaussettes دياولهم ولا نحطهم لهم في القجر. من جهة واحدة اخرى خياتي عشايا نهار اليوم كان المقارون بال thon اللي كنت شاركته معاكم، ما حبيتش هنا ندير لكم la recette parce que كنت déjà حطيتها معاكم، يعني بارطاجيت déjà معاكم la vidéo، جا بزاف بنين. نتمنى تكون عجبتكم هاد الوصفة تاع المقارون، تجربوها ولا غير يجي هايل، يجي بزاف بزاف بنين. وعلى بالكم باللي الدراري يحبوا les pâtes. هذه هي خياتي كما قلت لكم، حبيت نطلع عليكم بروتين خفيف. كنت بعد ما تعشينا وغسلت معناتي وكلش كنا خرجنا في الليل، تعرفوا الصيف والسخانه، الدراري يحبوا يروحوا la crème، يروحوا ياكلوا يعني la crème عفوا. كنا خرجنا في الليل كلينا هكا هاد la crème. على بالكم الصيف السخانه، هذا واش نحبو، هذا واش يحبوا الدراري. المهم خياتي، هنا خلاص الفيديو ديالي، ان شاء الله يكون عجبكم. Bien sûr اذا عجبكم خلوا لي j'aime. تلاقاو في فيديو اخر والسلام.